السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني شلونكم؟ كيف حالكم إخواني؟ هذا الداف الموديل الجديد، أني جبنا لكم مود مال هذا الداف 2021 يا إخواني. المود أخليها شو اسمه بالوصف، زين إذا أي واحد يريد يتحمله المود خليه يحملها، هو موجودة أخليه بالوصف. وثانيا اخواني هذا المود من انت تنزله، شوف حتى تغيرت هنا كلهم بدون فك الضغط اخواني، بدون فك الضغط. اما شيل الملف حطه من تروح شو اسمه على ايرو تراك، بعدين مود تخليها ويا هذول المودات، زين بدون فك الضغط. هذا مود شغالة، شوفه حطينا هذولهم هنا هورنات ولايتات وهي كلهم، وهنا وغيرنا هذا شو اسمه عنده اثنين، تريد هذا تريد هذا، او انا سويته شوية صفيته. زين احبابي، وهذا المود يعني تتغير هذا شو اسمه يغير من هنا، اكو أربعة مثلا تغيرهم كلهم، وهذولهم جديد يعني، والأصباغ نفس الأصباغ. زين يا اخواني، ف نعطي اوكي نشتري. خليني ندور على هذا الاتجاه. حتى يطلع الشكل التريلا يا اخوان، عشان نشغلهم لايت يعني. شغلهم يا اخوان. هذا الداف الموديل الجديد، اذا انتم تريدون تحملوا هذا المود. اي واحد عنده مثلا اشتريت اللعبة من ستيم، طبعا هذا يعطوه ببلاش. هو مو قصدي التريلا، قصدي على هذولهم، هذا اللايتات فوق راس التريلا، هذا اقول لكم مود، هذني اللايتات هذا لازم تنزلها مود. زين احبابي، مع السلامة، والله معك.